السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا حتكلم عن موضوع طلبوه الأكثرية وهو الهارت ساوند. طيب، بالنسبة للرايت فنتريكل، الرايت فنتريكل هيكون فيه صمام بينه وبين اللنج، هذا من اسمه يسمونه pulmonary or pulmonic valve. في الجهة اللفت زين هيكون الصمام متصل بشيء بين الأورطة وبين الليفت فنتريكل، حيكون في صمام على نفسها اسمه وشو يا جماعة؟ aortic valve. طيب أنا لو صارت عندي صعوبة بحفظ الفالف شو أسوي؟ شوفوا يا جماعة، إحنا بعد حرف الأي في تي، والتي هو أقرب لليمين، فالتي مع تراي كاسب، والام لأنها في الأخير حتروح في جهة الليفت مع الميترايال فالف، وكذا نقدر نحفظها. طيب خلونا نتكلم الحين عن الفسيولوجي حق القلب. في الفسيولوجي يهمنا في الهارت ساوند نعرف حاجة يسمونها الدايستول والسيستول. طيب نجي نتكلم عن الدايستول. ايش معنى كلمة الدايستول؟ الدايستول يعني ان القلب يبدأ يعبي دم، يعني الدم يبدأ يصب من الاتريوم للفنتريكل، من الاتريوم للفنتريكل. تتذكرون احنا تكلمنا ان انا عندي صمامين يفتحون ما بين الاتريوم والفنتريكل اللي هم التراي والميترايال فالف، تراي كاسب وميترايال فالف. هذول في الدايستول حيفتحون عندي الصمامين هذه. متفقين؟ طيب خلصنا الدايستول، نتكلم عن السيستول. في ناس تقول سيستوليك دايستوليك، انا كتبت لكم اكثر من شكل. الدايستول هو ejection of the blood outside of the heart، يعني الفنتركل حيضخ الدم برا القلب، سواء راح للأورطة وعندي على اسم الأورطة aortic valve، أو ضخها للرئة اللنج اللي هو اسمه pulmonic valve. هذه تحدث في حالة السيستول. طيب كيف ينتج عندي الهارت ساوند أو أصوات القلب؟ باختصار، بعد هو نتيجة إقلاق الصمام هو الهارت ساوند. يعني مثلا في الدايستول لما يبدأ القلب يملي دم لين يمتلي الفنتركل دم، ارتفاع الضغط اللي هنا حيسكر الصمام، فاحنا نسمع صوت انقلاق الصمام. باختصار الصوت كيف يحدث؟ يحدث الصوت القلب نتيجة إغلاق الصمام. طيب حبايبي، أنا الحين راح نتكلم عن مشكلتين رئيسيات في عملية فتح وإغلاق الصمام. أنا عندي مرضين، أول مرض يسمونه ستينوسيس، والمرض الثاني يسمونه ريجرجيتيشن أو ريجيرج. إيش معناهم؟ الاستينوسيس الصمام ما يفتح وقت ما أنا أبيه يفتح، يعني لما أجي أفتح الصمام زي ما تفتح الباب المصدي بالعافية يفتح، هذا هو الستينوسيس. الريجيرج نفس الصمام ما يسكر وقت ما أبيه يسكر. بالنسبة للريجيرتيشن أو الريجيرج معناها أنا لما أجي أسكر الباب ما حيسكر مثلا هذا الباب متعود إنه يسكر كذا، لا حيبدأ يفتح للجهة الثانية. يعني لما نجي نسكر باب يقول ترك قفل، لا الريجير شنو؟ الباب حيفتح للجهة الثانية كأن ما في ثيبر أو جلاس أو حاجة تثبته، حيفتح للجهة الثانية. مثلا هذا مثلا الاتريوم، هذا الاتريوم، هذا الفنتركل، المفروض الصمام يقفل هنا صح؟ لما هذا يتعبى دم. لا، في الريجيرتيشن في الريجير
ان الدم يضرب الصمام والصمام يفتح ورا، يفتح عكس. هذا ريجرتيشن او ريجر. عندي توب ديزيز ستينوسس، يعني لما اجي ابي افتح الباب هذا يكون مصدي، يظل يفتح شوي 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 لين يفتح قوة، يفتح شوي بعدين يفتح مرة واحدة يطلع لي صوت. الحين راح نتكلم عن الهارت ساوند. دائما نسمع يقولوا اس 1 اس 2، انا ماني عارف ايش السالفة. شوفوا يا جماعة، انا لما اجي اسمع صوت القلب احط يدي لين احس ببلس او نبضة اللي هي على الكلافيكل لاين هنا، اللي هي الفورث انتركوستال سبيس. تحط سماعتك هنا، حنبدأ نسمع مين يا جماعة؟ نسمع المترايل، وجنبه حيكون عندي التراي كاسم. الصمامين هذول اللي تحت نسميهم S1. أغلب منا راح شو يقول لا احنا درسونا في الجامعة دوب لوب. اوكي، اللوب هذه هي اللي تقولون عنها الS1 صح، والدوب هي الS2، بس الS1 راح تكون أعلى في الأماكن هذه، فأنت لما تسمع هنا حتسمع صوت الS1 بشكل أكبر. فاللي تحت مجرد ما تسمع صوت abnormal ايوه، مجرد ما احنا نسمع abnormal sound هنا حنقول S1 murmur. اللي تحت هو الS1. انت حتسمع معها صوت ثاني هو الS2 بس ما راح يكون واضح. متفقين؟ بعد عندي البالمو والأورتكس، هذه بتسمى الS2. نعيد، الS1 هو الصوت الذي يحدث نتيجة انغلاق صمام المترايل والترايكاس في الدايستول فيس، دايستوليك عفوا. طيب حبايبي نكمل اللي بدينا فيه. لما نجي نسوي اسكالتيشن، انا عندي السماعة فيها الدايفرام والبيدياتريكس، الدايفرام والبل. لما ابدا اسوي اسكالتيت، اول شيء ابدا في الجزء الدايفرام، 1 2 3 4، بعدين الفها واسوي نفس الاسكالتيت. ليش؟ لان ممكن تسمع الاستو اعلى وهناك تسمعها اوطى. انا استغرب ان بعضهم كذا يسوي 1 2 3 مشى، لا اقلبها. اللي يكون عندك كاردياك ليتمن، هذه ساعة وشو سماعة ليتمان هي اللي كاردياك، هي تسمع لك ما يحتاج تسوي شيء. طيب حبايبي الحين نتكلم عن الS1. لما اجي انا احط سماعتي ممكن اسمع الS1 صوتها مرتفع وممكن اسمع الS1 صوتها منخفض. وش الحالات اللي ممكن لو حطيت السماعة حسمع صوت انفجار؟ طبعا قلنا الS1 عبارة عن كلوز اوف ترايكاس والمترايل في حالة دايستول. وش الحالات؟ لما يكون البيشن عنده مترايل ستينوسس او ترايكاس ستينوسس. ايش معنى الكلام ده؟ لما يكون انا عندي صمام، زين، صمام، الصمام هذا لما ابي يفتح ابدي انا ادف بوشه بالدم، كميات دم ضخمه، فيبدا يعزق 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 لين يفتح. مجرد ما يفتح الدم هنا حيكون تجمع وحيكون في ضغط كبير جدا. ضغط الدم الكبير هذا اول ما يوجد معايا الضغط مع الكونتراك حيسكر. مجرد ما يسكر مع الكونتراكشن نفسه، زائد البريشر حق الدم، لان الدم لما ينتقل من مكان لمكان ينقل ضغط. يعني الصمام بالاساس كيف فتح من طريق الضغط مع الكونتراكت. هذا الصمام اول ما يفتح بالضغط البسيط، بعدين يفتح، بعدين يكمل عليه الكونتراكت يخليه يفتح. طبعا هنا مع الدم اللي موجود زائد الكونتراكت حيسكر الصمام بشكل عنيف. حيكون الصوت عندي الS1 حتكون عالية. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية التاكيكارديا، شيء طبيعي لما واحد يرجري ويركض وضربات قلبه فوق 100 تحط السماعة تسمع صوت دبك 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 دبك، شيء طبيعي. طيب خلونا نسمع الصوت. احنا خلصنا الموضوع الأول، النقطة الأولى. الحين نتكلم عن النقطة الثانية. وش اللي يكون الS1 صوته واطي؟ هو المترايل ريجيرج. لما يكون انت تسكيرة الباب حقتك مو ذاك الصوت. تتذكرون قلنا في المترايل ريجيرج
إن معناه بعد ما يصير فيل بالدايستول الصمام لما أبي يسكر، أنا علي تسكيرة الباب هو الصوت، لكن مشكلتي مع بابي حيفتح ورا، فما دام انفتح لورا ما في صوت، حيطلع عندي الصوت جدا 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 واطي. اسمعوا لي إياه. ممكن بعضكم يقول هذا يستهبل، ما كل الدكاترة يسمعون الصوت ويغثون أهلنا ويغثون في المختبر، كيف أفرق؟ طيب حبايبي، الحين أنا بتكلم عن نقطة كيف ممكن نفرقهم. احنا نعرف الميتراي ستينوس حيحدث في الدايستول، يعني لحظة ان الدم يمر من الاتريوم الين الفنتركل، يعني تفتح الصمامات يمتلي يتسكر. لكن السيستول بعد ما يتعبى الفنتركل زين حيبدأ الدم يضخ الدم فوق للاتريوم مثلا، عفوا للأورطة او البلمو، فهنا الجزء من لما يضخ الصمام حيفتح لفوق، لأنه فتح لفوق حنسمع الصوت في السيستول. طيب كيف أفرقهم؟ احنا نعرف ان السيستوليك هو ان الدم يضخ لأنحاء الجسم، فأنت حط اصبعك على الجاكولار فين، هنا يدك على الجاكولار فين وحط النبضة. إذا سمعت صوت مع النبضة فهذه regurgitations. سمعت الصوت ما حسيت طيب مثل ما قلنا ما سمعت الصوت ما حسيت النبضة فهي ستينوسيس. سمعت النبضة سمعت الصوت ما لمست النبضة فهي ريجرتيشنز. آخر نقطة عشان نفرقها بشكل أفضل، خذوها قاعدة. الريجرتيشنز غالبا it will be radiated to axilla. حط سماعتك هنا سمعت الصوت، حط سماعتك على الأكزيلا حتسمع الصوت، فهي ريجرتيشن. عرفنا الحين نفرق ما بينهم. الحين نتكلم عن الاستو. وش الأشياء الاستو قلناها؟ الكلوزر اوف اورتا البلب. طيب وش الأشياء اللي تزيدها؟ قالكم systemic hypertension و pulmonary hypertensive. كيف فكرتها؟ مثلا نتكلم عن أورطة، نفس الفكرة هي. مثلا ما يكون الصمام أنا عندي كذا زين، والصمام احنا تكلمنا انه يغلق نتيجة الضغط وشو الدم. لما يكون هنا في ضغط من الله سبحانه وتعالى بسبة المرض زين، بلس زائد الدم اللي لما يدخل يرفع الضغط فوق ما هو في ضغط أساسي، فكيف راح تكون تسكيرة الباب؟ حتكون جدا بعنف، يعني ضغط الدم بلاد بلس ضغط الديزيز نفسه، فتسكيرة الباب كيف تكون؟ بعنف. طيب وش الأشياء اللي ممكن تخلي الضغط صوت الهارت في الاستو واطي؟ هي الاستينوسيس. الريجر الصوت نورمال، مو عالي ولا واطي بس تسمعه، ونفس فكرة صاحبنا الأول حنسمعه في الدايستول. عكس مثلا S1 كان الريجر نسمعه في السيستول، السكند S2 الريجر حنسمعه في الدايستول، يعني عكس. طبعا الستينوسيس كيف فكرته؟ ان انت هذا الصمام على ما تفتحه تبي دم، الدم يبدأ يتسرب شوي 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 شوي، يعني بنفس طريقة فتحة الباب اللي شوي شوي حيبدأ يسكر الباب بالطريقة نفسها، لكن فتحة الباب حتكون أعلى من تسكيرة الباب. طيب كيف نفرق ما بينهم؟ حنفرق ما بينهم عن طريق نفس الطريقة. تحط اصبعك على الوريد، ان حسيت في النبض فهي ستينوسيس، ان ما حسيت فهي ريجر. بس في طريقة ثانية افضل، شوفوها لما نتكلم عن الادد ساوند. حنتكلم الحين عن حاجة يسمونها الاس 3. الاس 3 نسمعها في مكان الاس 1،
اللي يقولك تسمعها early diastolic معكم الكلام ذا، حط سماعتك على الاس 1 وخلصنا. كيف الصوت هذا وش قصته؟ انا اقول لكم باختصار. هو الفكرة وشو؟ اني انا انزل كمية كبيرة من الدم في الفنتركل. كيف؟ لما يكون في ناس اثليك زي كريستيانو رونالدو زي هازارد، هذه تلقاها نورمال في الناس الرياضيين، فتسمع صوت فتحة الباب كذا طبيعي، صوت قلبه دبك دبك دبك. ليش؟ شو السالفة؟ سالفتها ان الدم مجرد ما يفضي حتجيه الكمية اضخم من الاولى، يعني انا بفضي الكمية اللي بتدخل عندي اكثر من اللي بفضيها. هذه غالبا في الرياضة. طيب وش الاسم اللي احنا نعرفه لها؟ يقول لكم والله الاس 3 هذا ممكن نسميها باسم ثاني، يسمونه ventricle gallops. طبعا تشوفه في اللي اعمارهم تحت 40 تكون نورمال، فوق 40 هذا يعتبر abnormal. فكرتها again اني انا بدخل كمية دم اكثر من المطلوب، اكثر من اللي اطلعه، يعني بسرعة. مثل ما سمعنا الصوت، طبعا هو نوت شيفتنج. طيب الحين نتكلم عن الاس 4. الاس 4 باختصار احنا نعرف ان الفنتركل عضلة، والعضلة هذه لازم اول ما يجيها الدم تتمدد، فالعضلة هذه تصير يا طويل العمر السام ventricle complex، يعني تتصلب، يعني تسوي ما تسوي، تخدم مثلا ضخيت دم خلاص تتعبى زي الكوب لما تعبيه مويه، الكوب اللي تعبيه مويه خلاص من يمتلي حيبدأ يكب برا، عكس لو متعبي ببالونة حتى تتوسع القلب العادي بالونه يتوسع، لكن يصير القلب زي الكوب ventricle dead اللي هو hypertensive heart failure، فيبدأ يرجع الدم لمين؟ للاتريوم. مجرد ما رجع الدم للاتريوم وشو يا جماعة؟ حيبدأ يرجع فوق. الارتجاع هذا مع الكمية الدم اللي موجودة بسبة الكمية اللي رجعت ويرجع يتصادم في المكان الصلب هذا، حيطلع عندي صوت الاس 4. وين اسمعها؟ حسمعها في نفس المكان بس يسمونها late diastolic. طيب حبايبي الحين نتكلم عن الادد ساوند. احنا نعرف الساوند يحدث نتيجة اغلاق الصمام. الادد ساوند هي نتيجة الاوبن، فتحة الصمام اوبن فالف. طبيعيا ما حتسمعها الا بحالة الباثولوجيكال. اذا سمعنا ساوند في الاس 1 نقول اوبن سناب ترايكاسب او مترايل. اذا كان في الاس 2 نقول عنها ايجكشن كليك. متفقين؟ الحين نبي نسمع الأصوات الأمراض ونحللها مرض مرض، وبعد التحليل حتلقون أنفسكم عرفتوا شلون الصوت جاي. بالنسبة للأدد ساوند أنا حتكلم عن المترايل ستينوزس بالبداية. احنا نعرف أن بالبداية هيكون الصمام عندي متصلب، هيكون في دم، والدم يبدأ يفتح الباب شوي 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 شوي، يبدأ يعطيني صوت خفيف في الانفجار، الطقة الأولى. لما يصير في contractions عشان يفتحها هيعطيني الطقة الثانية اللي تفتحها. هذا هي الأدد ساوند. فإحنا شو نسميها؟ في النص طلع الصوت يسمونه mid diastolic، لأنها في السيست diastolic murmur. okay with pre-systolic accentuations. ليش pre-systolic؟ لأن إحنا نعرف ما بين من بعد الدايستول هيكون في systole. الحين حبايبي ليش انا في المترايل او تراي كاسب نفس الشيء، ترايل ولا تراي كاسب حسمع صوتين. الصوت الاول حيكون الطقة الاولى اللي نسمعها، بعدها حسمع الطقة الثانية الاقوى، الطقة الاولى والطقة الثانية. عشان كذا انا قلت لكم الستينوزس حيكون ضربتين،
الضربة الأولى فتحة الصمام، الضربة الثانية تسكيرة الصمام. طيب خلونا نسمع الصوت ونقرر هل هي طقتين ولا طقة واحدة. الحين راح اتكلم عن الريجرتيشن. اللي هي بالمترايل او ترايكاسبر. احنا تكلمنا عن الاس 1 الحين. اوكي، لما يكون انا عندي ريجر ان نعرف ان في الدايستول الدم يعبي، صح؟ اوكي، الريجرج وش هو؟ ان الصمام ما يسكر وقت ما يسكر. لما الفنترك يتعبى دم هو حيصير له كونتراكشن، حيدف الدم فوق، يعني لحظة السيستول. بسبب ان الصمام مضروب حيرجع الدم للاتريوم. علشان كذا احنا حنسمع هنا، حنسمع الاس 1 قلنا واطية ان ما في صمام تقفل، المفروض تسكر الباب، ونبدأ نسمع صوت مستمر هو شش. بهذه الفكرة شوفوا معي، حتسمعون ضربة خفيفة بعدين شش، ضربة بعدين شش، زي كذا نسمع الصوت ونتأكد منه. طبعا هذا ايش يسمونه؟ يسمونه بان، يعني مستمر سيستوليك. حبايبي الحين نتكلم عن الاس 2 وهضرب مثال اورطة ستينوزيس. طبعا احنا لازم نعرف ان الاس 2 مكونة من حاجتين رئيسيات، البلمو او الاورطة، عفوا البلمو او الاورطة. طبعا الاورطة قبل، لكن بالباثولوجيكال حيصير لها شيفتنج في حالة الستينوزيس. طيب احنا لما يكون عندنا اورطة ستينوزيس قلنا اتفقنا ان الاس 2 في الستينوزيس حتقل. من اللي يقل؟ حيقل الاورطة لانه هو نفس اللي فيه ستينوزيس. نعرف ان الاورطة لما يجي يضخ فيها الدم المفروض يفتح بالضغط بعدين حيدخل الدم. لا، هذا بسبب الاستينوسس. بسبب الاستينوسس حيكون الفنتركل وحش، حيعمل كونتراكشن، حيدف الصمام بقوة، حيفتحها. هذه الاوبن سناب، فتحة الباب. لكن تسكيرة الباب راح تكون وشو يا جماعة؟ ويك. اتفقنا؟ حنسمع اول صوت انفجار قوي يسمونه ejection. حبايبي الحين بتكلم عن آخر نقطة وهي الريجرتيشن في الاس 2. طيب احنا قلنا الاس 2 ما حتتغير زي الاستينوسيس او زي الاس 1، يكون صوتها نورمال، الاورطة بالبداية، البلم بالنهاية. طيب احنا الريجر قلنا يحدث عكس، احنا قلنا الاس 2 حتحدث الصوت في السيستول، فتحة الباب. الحين حيفتح الباب ويصير ريجيرج. الريجيرج هذا حيبدأ الصوت ضخم بعدين يبدأ يتدرج في الصوت لين يختفي. هذا يسمونه early diastolic murmur، ممكن نسميه water pulse. احنا نتذكر في الريجيرج في الاس 1 يكون بان، يعني مستمر كذا، مستمر. هذا انفجار يخف، نقدر الحين نشوفه صوت انفجار ثم يخف. بحمد الله تتم النعم، خلصنا شرح الهارت ساوند والنقاط الأساسية. اللي عنده سؤال يقدر يرسل لي في الخاص، وهذه حساباتنا احنا في ماي واي على تويتر. هذا سنابي، هذا سناب ماي واي نيرس، ماي واي فارماسي فارما. تقدرون تتابعونا وتقدرون أي أسئلة ممكن تسألون إياها في الخاص أو تسألون إياها في حسابي في تويتر.